Hindernis, dabei die Pfeile vor sich her. انا ايه من club Tunivisions UIT. اليوم كيف ما تراو سهريتنا Soul Night، اجيو نعملوا دوره. بابليتو، شنو رايك في السهريه؟ مازالت ما بديتش هي، ما شنو توقعاتك للسهريه؟ Normalement ça va، بقدرة ربي لاباس ان شاء الله. بشير. اوه، سهرية فتوق على الاخر، مرحبا بكم الناس الكل. قولهم العباد، تقولهم العباد. نستناو فيكم، soyez nombreux ان شاء الله. سليم، يا سليم، يا خشين، يا سليم، تقولهم العباد. مرحبا بكم الكل. وين مرحبا بهم؟ The Maze. اش عندنا في The Maze؟ Fusion Factory. اجا نعملوا دوره، يجيو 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 يجيو. انتوما جماعة l'UIT، شنو باش ناخذوا فكرة صغيرة عليهم، هما شكون؟ ياسمين. اي. نص سوري نص تونسي. نص سوري. نص تونسي. وانتي؟ مروة، تونسية. تونسية، بنت بلادي. Donc باش نحفلوها اليوم، مازال ما بديناش، باش نبداو بشوية. هاي شوفوا شكون، نشوفوا الجماعة هذم شكون، هذوما جماعة Fusion Factory اللي باش يسهرونا اليوم، أيوة. نجم نهز على التليفون. نهز على التليفون ما يسالش، donc نتعداو للسيد، أيوة تقدم لنا روحك. اسكندر مرنيسي، ال batteur تاع Fusion Factory. و جايين باش نلعبوا الليلة، باش نعملكم جو. باش نحفلوها، promis. واضح. يعني يا جماعة نستناو في العباد باش يجيو من بعد وباش نحفلوها إن شاء الله. Work hard, dream big and think Tunivisions. Vice-président gestion des compétences في club Tunivisions UIT. Vice-président gestion des compétences. Vice-président gestion des compétences, معناها tout ce qu'il y a معناها en tant que formation, واحد حاجته بحاجة, les recrutements, le team building, tout ça, c'est la gestion des compétences. C'est la ressource humaine, mais d'une manière plus commerciale. Bien sûr. عملنا معناها ال publicité نتاعنا partout، فيسبوك، راديون، انستغرام، ومرحبا بكم في l'événement نتاعنا. انا انيس سيسي، responsable département sponsoring club Tunivisions à l'Université internationale de Tunis. نعملوا ديما des événements كيما اليوم عندنا le mercredi 19 avril événement au Maze Gammarth. Soyez nombreux. ومازالوا عندنا des événements قادمين حتى من بعد اليوم. مرحبا بكم. L'idée du clip Tunivisions de l'UIT, c'est une idée qui est fantastique et d'une très noble part, et j'invite tout le monde à assister à ça et à aider, que ce soit psychologiquement et financièrement bien sûr. Et j'encourage tout le monde et franchement une très belle équipe. Bon courage à vous. Merci beaucoup. Mesdames et messieurs, notre université est basée sur une stratégie africaine. كما تشوفوا معنا اخواننا اليوم من هنا des Africains. ونحن قاعدين نعملوا في des collaborations كبار pour viser l'entrepreneuriat ومعناها plusieurs stratégies باش ناخذوهم باش نقربوا من البلدان لبعضهم. هذه بدات تاخذ فيهم تونس معناها من الوزراء ومن les cadres الكبار، ونحن قاعده تخلط لنا استراتيجية هذه نحاولوا نطبقوها في العوام الجاية مع اخواننا في افريقيا. J'encourage beaucoup toute l'équipe. Équipe au top, un truc à encourager et c'est une idée qui est très très noble et je souhaite vraiment qu'ils aient surtout leur idée entrepreneuriale parce que c'est l'idée qui avance l'Afrique et ensemble nous allons faire beaucoup de choses. C'est très gentil, merci beaucoup. Ness Bakar, présidente à Club Tunivisions UIT ونقرا deuxième année gestion في UIT. Donc احنا توا في The Maze، مازلنا bon انا مازلت كي خلطت وجو محلاه على الاخر وظاهره ambiance قوية باش تجي، donc ان شاء الله événement يتعدى حلو على الاخر، وهذا presque deuxième événement تاعنا وان شاء الله جايين اقوى. جماعة بشير يونس معاكم، تابع l'organisation، membre في l'organisation، نقرا deuxième gestion في l'UIT. حاسيلو هذا كيما تراو الميز، كيما تراو الجو، الحمد لله يا ربي. Soyez nombreux وان شاء الله ديما فرحانين. L'événement الجاي ان شاء الله بقدرة ربي عندنا le 12 و le 13 normalement في ال MSB، عندنا événement des certificats، كل شيء تاع communication، وان شاء الله يا ربي معانا وبقدرة ربي ان شاء الله ديما فرحانين. عسلامة، اسمي مكرم قالتي، نقرا première année mastère ISI UIT، responsable com في club Tunivisions UIT. Mon travail consiste à faire community manager, tout ce qui est publication sur les pages, photos, vidéos, marketing, événementiel. مرحبا بكم في المينز، عندنا ضيفينا نسالوهم شنو الجو. والله جو تحفونا على الاخر، ambiance باهيه، عاملين bon كيف والله. مرحبا بكم، شنو الجو؟ جو مريقل، عباد باهيين، ambiance باهيه، musique باهيه. سمعت l'UIT باهين ولا؟ باهيين. مالا تبعونا ديما في les événements نتاعنا، مرحبا بكم، ان شاء الله نعملوا برشا جو مع بعضنا، و surtout نعملوا des événements ما خير، tout ce qui est formation وكل، ان شاء الله تو يجي. توا خلينا نعملوا جو ونتفرهدوا كهو. Bye bye، bisous. يا جماعة وإجيو نعملوا طلعة على الطاولة ذي مازالوا كي قعدوا. أهلا بجماعة l'IHET جملة. هيا كلمة صغيرة صغيرة صغيرة. محلاها تونس ومحلاكم. محلانا احنا. على الآخر. احنا كهو. تونس كل محلاها. كنت تونس كل محلاها. هيا وانتي.